اللي يحب النبي يصلي عليه. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ كيف الحال؟ ان شاء الله تكونوا يا رب بأتم صحة وأتم حال. انا جايه لكم النهارده طبعا ومعايا ضيفة جديدة انتوا لسه ما تعرفوهاش. دي بنتي نجمة اكبر من مسلم، يعني هي اللي مولوده الاول وبعد كده مسلم وبعد كده براهولة. سلموا عليهم يا اولاد واعملوا لهم باي باي. دلوقتي بقى احنا غدانا النهارده طول النهار كنت بره. طيب يا بنت لما نبدا الفيديو طيب العيال مسعوره اصلهم ما كانوش من الصبح والله. كنا بره طول النهار ورحت معديه على الراجل بتاع الفراخ شنطه فرختين ها ركزوا في الكلمه دي، ورحت شوياهم اتشاوا بقى وريحتهم هتجننا من ساعتها. عملت يا دوبك شويه سلطه كده وعود خضره وقلت نتغدوا. يلا يا بابا خدي هاتوا طبقه كده، خد يلا سموا الله بس كده توصي بس اهو يا حبيبي كل سمي يلا. حط لنا خد يا موسى. حاضر. بصراحة ربنا مهما تشوي الفراخ في الدار ما بتبقاش زي الراجل ما بيعملها. يعني نعمل الفحم ونشويه ونطبلها ونظبطها، ما ناخدش بس حاجة غير انها تبقى لونها اسود وخلاص على كده وتنشف ولا يبقى فيها مية من جوا كده وشوزي ولا الكلام ده خالص. هاتي عيش كده. خد يا براهولة خد يا حبيبي. ورقاق اهو بصوا رقاق بلدي طازه وزي الفل انا اللي عاملاه بايدي، عاملاه بحبه البركه ولا ولعت فرن ولا حاجه. حته عجينه وبططتها كده على الطبليه وحطيتها في الطاسه طلعت زي المهلبيه ولا العيش الكريم بحق. نحشي لك عايز سندوتش يعني. بصوا بقى السلطه، استنى لما نغرف لاخواتك بس السلطه يعني. بصوا الويسكي الشوربه دي بقى هي اللي بتخلي الاكل في حته ثانيه. بسم الله الرحمن الرحيم. صموا يا ولاد. ماشي. خد يا مسلم يلا كده. وبص مروجه عليك وجايبه لك شفاطه ومعلقه بلاستيك اهي كانت من علبه الكشري، خدتهم غسلتهم وقلت ما نرموهمش خساره. بسم الله الرحمن الرحيم. خد يا نجمه اتفضلي يلا. يعني برضه نفضلي كوبايه حلوه كده. نزود الليمون في الطحين يا اختي حلوه طفحي وانت ساكته، ما انا قلت لك نعمل لك انا الطحينه بايدي كانت هتبقى زي القشطه. لا فكك انا ما اعرفش والله العظيم يحبوا ياكلوا الاكل من بره ما يحبوش ياكلوه من ايدي. ليه؟ انا مش عارفه مانيش عارفه ايه الحكايه دي. بتاع بره احسن بيام. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمل لك يا براهولة سندويشت. ماشي يا براهولة هندور لك على حته من الفخده كده تكون زبدانيه وحلوه عشان براهولة اسنانه لسه لبنيه وصغيره. والنبي تتفضلوا معانا يا ولاد والله لقمه زي العصر. تعال اكله كده تحسوا انها من مطعم بقى مروجه عليهم. انا النهارده كنت والله العظيم بيني وبينكم كده هنعمل سمك النهارده ومقشراه ومبيتاه بالخلطه بتاعته. كنت هنعمل صينيه سمك ملهاش حل خالص. وولعت الفرن وخلاص هندخلها. البنت قالت لي لا، قالت لي والله ما انا اكله سمك. عندي ممكن مسلم ياكل سمك معايا لكن نجمه ما بتحبش السمك خالص بكل انواعه. خد يا حبيبي سمي الله يابا وكل يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على رسول الله. بصوا الفرخه عامله ازاي. الراجل شاويها بصراحه ربنا الشاويه بتبقى لونها اسمر كده لكن ما بتبقاش ناشفه ولا محروقه. اما بنعملوها في الدار بتنشف كده وتجلحف وما تبقاش حلوه. وجبت علبه طحينه من بره، العلبه دي ب8 جنيه فيها معلقه بس. انا عندك ليه يعني عندي؟ لا اشمعنى؟ عشان الليمون. طب خدي لو بتاعتك عجباكي خد. لا خديها بديلي يابا. والله هي نفس الطعم. ايوه ليمونها زايد فعلا. منه لله طباخه والله. منه لله بوصل. فيها ليمون جامد دي طعمها حامد جامد جو. نقول لك عصر عليها ليمون ليه؟ تلاقيه لقاها خمه. يا نهار اسود. طب والله العظيم انا شاكه ان هي خمه فعلا. خمه ولا خمه واحنا معانا اول مره ناكل حاجه خمه. انا اكلت منه. كلوها بقى وخلاص والله خمه والله طعمها وحش بس حرام بفلوس. كلوها سموا الله بس وكلوها. الله عليك لقمه ترجع القرات. خد يا مسلم حبشوا لقمتكم يلا كلوا. كنت جربت بتتصايع
ولا كده حلو؟ لا كده حلو جو. كده حلو. حلو كده. بصوا حاطط بصل وطماطم مقطع كده حشوة توابل يعني متبلها ومظبطها. هي فين الفخاد صراحة ولا؟ الفخاد اهي دي فخداية ولا صدراية؟ والله ما انا عارفة يا بنتي. استنى هندور لك عليه وبعدين ما تاكلي وانت ساكتة فخداية وصدراية، ما تاكلي وخلاص. خلاص مش هتفرق يا ما والله وركة اهي انا عرفتها حتة وركة اصلها بتطوف في بعضها بتسمر كله فالفرخة ما بيبانهاش يعني ملامح. انا بنخليه يقطعها حتت صغيرة بصوا كعبير كده صغير. ممكن نقول له اعملها لي 4 تربع بس انا ما برضاش بصراحة. بنقول له عشان تشرب الحباش قطعها فطفيت كده ولفها لي في قلب الطماطم والإضام وحطها على الفحم. كل يا هون كل يا حبيبي. عايز حاجة تاني؟ يا ست عاد حتى هتلوثين. والله ملعون زي ابوك من يومك. ابوك كان كده برضه كنت كل ما نجرب منه ينجح بالصوت. لو كانت ايدك ما مغسولة ده لو ابويا كان عارف ان احنا عاملين فراخ النهارده كان حد ساب المره التانية او ده بيحبها قوي. يا نهار طينة. ده مسعور ده بياكلها بعضمها. الله يكفينا شر ابوك. يعني انت عارف ان ابوك مسعور بياكلها بعضمها. ما بيطفوش تاني بيبلعوا ايوه ما هو جربوع ابوك راجل جربوع. ده فاضل له ثانيه ويبلع الطاولة. اسكتوا افتكر لنا الصلاة على النبي. ده ابوك بنانيلي. اصلا انا انت بتحب الحشو خدي مد ايدك يا بابا مد ايدك مش لازم انا اللي ناولك يابا. خد الحشوة اهي. عايز يا مسلم الحشوة خد يابا. خد يا حبيب قلبي كل يابا. كلوا يا ولاد كلوا والله اللقمة الحلوة ما تلاقوا احسن منها. ممكن حد عملتهم شوربة وخلاص وكلناهم شوربة وعملنا على الملوخية بتاعتهم مثلا مش عايزين ملوخية عملنا خالص. على الشوربة بتاعتهم ملوخية كانت بقت زي العسل والله. والله بتعمل الملوخية غريبة. لا اله الا الله ده انت بتموتي في الملوخية بتاعتي. تبقى حاجة زي كده. مية المجاري كده. طب وريني شطارتك يا اختي وقوم اطبخ انت. والله العظيم ما تعرف تسلق بيضة قسما بالله ولا ماشي. تعمل شاي ولا تخش المطبخ اصلا. الملوخية بس بنعرف الطبيعية. ناكل. الملوخية انا مطلعاهم بصراحة ربنا. بيبقى لونها انا اللي اخضر. بوظتهم يا حبيبي. الملوخية الطبيعية بيبقى لونها اخضر انما انت ملوخيتك سودي. سبحان الله بقى. انتوا اللي عندكم عمى الوان. بصوا الفجل لوما حزمة الفجل دي علي كنت نضيع والله. اول ما يبدا الدنيا تصقع نجيب الخضره والفجل ونفضل ندفف العيال حبايبي. نقعد كده في السرير ونقعد نزرط وهم يتلموا حواليا. بركه فاسيه الام في الدار بركه. انت بتفسي سم معه. من فس سم معوي يا ساتر يا رب ده انت عجوز. عفتر عليك ولد زي الغراب بالظبط شبه ابوه بالحته. عايزين تشوفوا ابوه بصوا خش بره اقول لك. ما تبس بقى يا ماما انت. لسانك بتبل عليا يا برهولي. ما تبس بدل وحياة امك للروح بكره عنده مش جايلك تاني. تروح عند ابوك العب غيرها مش هيطيقك اصلا هيطفشك. ده بيجاب لك كويس عشان عارف انت ما بتباتش هناك لكن لو هتبات جنب مراته هيضربك بالبلغه على دماغك. لحن عن بالي يتباتي ومش جايلك تاني. ومراته طبيخها احلى من طبيخي. وطبيخك اسود كده. فشل يابا. سلفة السلطة لونها ايه اسود. ايه رايك في السلطه؟ 100 والويسكي بتاعها حكاية. اشرب يابا اشرب. طعم الليمون مغطي على طعم الطحينة. دي حاجه كلها خام. بصراحه انا مش قادر اغمسها. عايزه؟ انا ما بنحبش طعم الحامض. ازازه الحاجه الصاقعه كده.
يا صلاة النبي، لون الصنة كده بس جميل. بول بصوا ليها رجوة عاملة ازاي. بس انا قطعت من الليل خد يا. نطة برية. حطيها يمك ما تناميش خالص تفضل يا عم. سيبني اطفح اللقمة بقى زي الناس. يا براهولة انت مستقصدني. لا يا براهولي، عايز مني ايه يابا؟ عايز مني ايه يا حلو؟ حاجة واحدة هي ما تعملهاش، اللي انت ما تتجرعيش في الدار. اسكت عشان انا عايز اروح نجيب لك لبس الشتوي. عايزة بكرة ننزل مع العصر كده عشان نجيب له اللبس الشتوي بتاعه. طب ما هو ده لبس شتوي، ده لبس الدنيا شتوي. صدعت وهدومه زغرت عليه. بقالي كذا سنة ما جبتلوش حاجة. عايزة بقى نروح نجيب له ضفايتين كده حلوين وكلوتين وفرنتين حمالات ونمشي لا الدنيا. انا وانا بنت ولا عشان تجيبي لي كولتات. امال اسمها ايه حاجتك اللي انت بتلبسها؟ اسمها ايه؟ انا بنلبس شورت وفانلة بس، لكن كولوت لا. انا لسه صغير والكولوت يجي على المقاس. خلاص نجيب لي مسلم كلوتين وفرنتين حمالات. انا بنلبس بوكسرات مش كلوتات خالص. يا عم بقى كبر دماغك. وانا لما نكبر بيجيبلي بوكسرات زي مسلم. مكسوف يعني قدامهم. دول اهلنا. الله يطلق اهلنا وناسنا وحبايبنا. ما تكسفش. ما انت بتنادي عليا تقول اديني كلوت لما بتكون في الحمام. والله كان بيلبس كلوتاتي من فتره. كلوت. ايه والله نلبسوا في حاجه بعض يا مان. ما تكسفش الناس دي بالذات. بص ما تكسفش مني. ربنا يفرحهم ويجبر خواطرهم. دول اهالينا دول. اهالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. عايز عيش؟ ماشي هترغيب. كنت عايزه نعمل كفته والله. قلت لها يا بنت تجيبوا حته لحمه الراجل الكبابجي يعملها لنا كفته. قالت لي لا انا عايزه فرخه عشان نقعد نمصمص في عظمها زي الكلاب. العيال دول والله يحبوا يمصمصوا في العظم زي عينيه. العظم احلى من اللحمه. تعبانه يا ولاد تعبانه. انا جاي من هنا خالص صح؟ معلش جاي من هنا خالص. خد يا براهول. لا انت اتجرحت خلاص. تعالى كمل ثيابك. خد. لا تقولنا نروح عندها عشان تتجرحي. تروح عند مين يا؟ نروح عندها. والله ما تستحملك ولا تستحمل جارفك يوم واحد. خبريه يد مالك يا؟ خبريه خد انت. يا. خبريه انت. كل يا بابا. كل يا حبيبي. انت الخبريه. عض الراس حلو يفتح الشهية. ماشي. والله الخضرة دي كانت ببلاش الأول في السوق. دلوقتي حزمة الخضرة بمبلغ وقدره. الفيديو بيبقى صغير. عشان تعرفوا ان انا مش حارباهم من حاجه. عامله سفره زي ناس الاتاكيت هم بتبقى عليها الاكل وفي نفس الوقت عليها الفاكهه. جبت لهم اغلى فاكهه في السوق. بيبقى خضرة كده. البرتقال ده غالي. ده كان زمان رخيص. كان الواحد وهو معدي من جنب الارض البرتقال كده راجل يقول لي خد يا ام ابراهيم. نقول له الفنجان رجعتك. يقول لي هات شويه وطعم لي برتقال. دلوقتي نعدي نفضل نكوح ونتنحنح عشان يلتفت ويديني برتقالايه والله ما يعملها. والله من كتر الحاجه ما بقت غاليه والناس بقت ميته على الدنيا وجلدت. كانت الناس الاول تشحب بعديها وتطلع لله. دلوقتي ابدا والله الناس بقت وحشه زي اليوم الوحش. بس مش حاساها الفرخة دي. ما طلعتش حلوه؟ ها؟ لا انا حاسه انك بتاكلي وبتضمضمي كده من جواكي. لا مالها يعني؟ مش محبشة كده. صح. كان في واحده قاعده بتبص لا هناك في جنب صلاة. الفرخه. شفتيه؟ الولاد اللي كانت بتاخد كفته مشويه دي.
معاها كيسة كفتة قد كده عمالة تبص على الفرخة بتاعتها من على نجارتها. طب ما معاها كفته. تاخدي كبدة مشوية؟ هي مش معاها كفته. الراجل تشوي الكبدة ازاي خليها فحمة؟ تاخدي معاها كفتة بس نقولوا انت عارف ان معظم الناس بتبقى عندها اكتر من اللي عندك بس تبص في حاجة غيرها. مش بيقول لك الكحكة في ايد اليتيم عجبي؟ طب ليه يا ولاد الكلب تبصوا في حاجة غيركم ليه؟ مزاج يا ولاد بتبقى هواية. خدي. ما كلتوش ليه يابا؟ صباح. الله على سندوتشك ده عسل. الطحينة هي مسلم لو عوزت. انا عندي. قول يا حبيبي. قول يابا. قول يا حبيبي. تاخد ناخد الحتة اللي على مزاجك يا حبيبي. هاتيلي حته. خد يابا. خد يا مسلم قلبي خد. قول يابا. لسانك طويل. النهارده بقى انا نسيت اقول لكم يا ولاد ان انا كنت بندور على شقه صحيه والله العظيم من الساعه كام؟ الساعه 8 الصبح. خدت بعد وطيرنا والعيال قلنا البنت دي بتتبطل على الشقه غسلها عايزه شقه على مزاجها. تقول لي اهم حاجه الاوضه اللي هننام فيها. قلت لها يلا بينا. السماسرة غلبونا ودوخونا قسما بالله عملوا فينا عمايل ورجعنا برضو من غير ما نشوفوا شقه. تلاقي الشقه كتمه، تلاقي ملهاش شبابيك، تلاقيها عليها منور كده ضيق مليان صراصير الصرصار قد كده. بقيت نجري على اخر بس مش هنيأس يعني. بس انا بيني وبينكم مش عايزه نقعد هنا. الراجل اللي ينغدر جوزي عايز ياخد العيال يشغلهم، يخلي الواد يسيب المدرسه وبيقول له تشتغل وتجيب لي قبضك على البيت الثاني. يعني يجيب القبض بتاعه يشتغل ويجيب القبض بتاعه ويوديه له على البيت الثاني عند مراته الثانيه. مش يقول له مثلا اصرف على امك كمان. لا. طب وانا نسكت على الحكايه دي والنبي بعينه بعينه. مش هنسكت له. انا هنشوف لي مكان هنخلع برضه. مش هنقعد وانا يقعد يخليني ملطشه ليه. لا. ام ابراهيم عمرها ما هتحتاج لحد ابدا ولا حد يظلها ابدا بعون الله. عايز اقول جرجير؟ لا. خد بلعي باللقمه. بلعي وبعد ما تبلعي قشري لك شويه برتقال من ضوء كليهم عشان تعرفي ان امك بقت علوي خالص. عمرك شفت سفره زي دي؟ برتقال وفراخ مشويه وسلطه وكوبايات وعنب زبادي فيها طحينه وورق سلوفان والدنيا والعه معانا. انت محدثه نعمه ولا ايوه انا محدثه نعمه. يا فرحه الكلاب بقى بشويه العظم المتبلين اللي مشويين على الفحم دول هيدعونا النهارده. انا نسيت نقول لكم لو وصلتوا لحد هنا اوعوا تنسوا اللايك عشان خاطر الخلا المبارهس يفرحكم ويرضيكم ويجبر خواطركم يا جوالي ويكرمكم في عيالكم يا رب. ما تتمنوا حاجه من ربنا الا ويديها لكم. قادر يا كريم. لقمه حلوه والله، لقمه زي العسل. الحمد لله يا رب. احلى لقمه. ربنا يديمها نعمه ويحفظها من الزوال. ويلا بقى نشوفوكم في فيديو جديد. هتوحشوني ماشي. واستنوا مننا كل جديد. في رعايه الله. مع السلامه. مع السلامه.